بس يعني اقول انه لا، هو أنا حكومة السيد السوداني تحاول ان تخلي انه كل الاعلاميين يتملقوا لها. يا عمي، هذا لا. غلط. لا لا والله. هذا غلط والله، انا اقول لك والله كمستشار العظيم السوداني. والله انا والله متفق غلط. بهذا الموضوع، انا متفق. خلوا كم واحد يحكي عليكم. انا اصلا ماكو ملحة اذا ما واحد يحكي عليه. مو؟ خصوصا من انت عندك لا منجز. تنزعج من استضيف مصطفى سند. النائب مصطفى سند من يجي يقعد بالقناة الرابعه، لا تخابرون، لا تخابرون على استاذ غزوان وتقولوا له ليش استضافيته. خصوصا من استضيف معارض لا تخابرون. لا، جيبوه، مصطفى سند صديقي وانا اقول إيه شخصية وطنية ومعارض. ممتاز طبعا. والله اذا ما تنزعجون. اذا ما مو انا انزعج، اكو غير يجوز ينزعج. أنا إذا ما عندي معارضة، أنا أقول المعارضة إذا ما عندها وظيفة فتجبرك تروح تقدم دفاعك، من تقدم دفاعك تبين منجزك. زين. والله أنا ما أتراجع. الكاظمي أخذ من الإعلام الكثير والسوداني يسير على خطاه. لا والله، لا والله، سوداني والله ما عنده وقت. يابا هسه واحد حكومة وواحد رئيس وواحد رئاسة وواحد مدري شو، واحد عراق. لا. والتيك توك مقلوبة الدنيا، والمشيه مال ريس والنظرة مال ريس والمناظر والضحكه. بس باوعيني، خليني اولا احكي لك. اذا اكو موظفين في فريق التواصل الحكومي في هذا، يعني انا اول ما تشكلت الحكومة ما كنت طرف بيها. زين.